تخيل معايا إن في 300 ألف طفل في مصر بيعانوا من خوف مزمن وتغيرات في سلوكياتهم، وأكتر من مليون سيدة سنويا بيسيبوا بيوتهم، وفي سنة واحدة بس 211 سيدة تعرضوا للعنف و173 حالة كانت قتل أو شروع في قتل. دي مش مجرد أرقام، دي أرواح وقصص أشخاص عايشين وسطنا لكن ضحايا للعنف الأسري. النهاردة مش هنتكلم عن رقم في إحصائية وخلاص، إحنا هنتكلم عن قضية تمس المجتمع كله: العنف الأسري، أسبابه ونتائجه وموقف الدين والقانون، وايه اللي ممكن نعمله عشان نحمي نفسنا واللي حوالينا. خليني احكي لك عن مريم كانت بتتعرض للضرب من جوزها لسنين طويلة. اول مرة قالت دي غلطة ومش هتتكرر تاني، ولما كانت بتحكي او بتشتكي كانوا يقولوا لها الرجالة كلهم كده ومعلش استحملي عشان خاطر عيالك. لكن العنف بقى عادة، وفي الاخر لقت نفسها بين اختيارين: يا اما تكمل في بيت مليان خوف يا تمشي. مريم مش حالة فريدة، الاف غيرها بيمروا بنفس التجربة. العنف ما بقاش بس ضد الزوجة، في أطفال برضو بيتعرضوا للضرب والإهانة، في آباء بيتعرضوا للإهمال من أبنائهم، وفي زوجات بتمارس العنف النفسي أو الجسدي ضد أزواجهم. يعني العنف الأسري مش طرف واحد، دايرة ملهاش نهاية. منظمة الصحة العالمية قالت إن واحدة من كل 3 سيدات بتتعرض للشكل ده من العنف الأسري، سواء على إيد زوج أو أب أو أخ أو حتى من أي فرد من عيلتها. في مصر تقرير المجلس القومي للمرأة بيأكد إن نسبة كبيرة من حالات الطلاق بيكون سببها العنف الأسري، والأخطر إن 60% من الأطفال اللي بيتعرضوا للعنف الأسري بيعيدوا إنتاج نفس السلوك لما يكبروا، وبالتالي المجتمع بيزيد وحشيته كل يوم عن التاني. يعني القضية مش فردية، دي قضية مجتمع. طب ليه العنف الأسري بيحصل؟ في أسباب نفسية، ضغوط، أمراض، تراكمات. في أسباب اجتماعية قديمة بتبرر موضوع الضرب بالتربية أو السيطرة، وفي أسباب اقتصادية زي الفقر والبطالة ودول بيزودوا التوتر، وأحيانا غياب الوعي الديني أو القانوني. لكن الإسلام كان واضح جدا، والرسول عليه الصلاة والسلام قال: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. والقرآن الكريم وصف العلاقة بين الزوجين بالمودة والرحمة. يعني الدين بيشوف إن العنف ضد الأسرة مش قوة، لكن ده ضعف وجهل وظلم. القانون المصري بيجرم الضرب والإيذاء البدني والنفسي. المادة 242 من قانون العقوبات بتقول: أي اعتداء بالضرب يعاقب عليه بالحبس أو الغرامة، ولو العنف أدى إلى عاهة مستديمة أو وفاة العقوبة بتوصل للسجن المشدد أو المؤبد. لكن المشكلة مش في وجود القانون، المشكلة في تطبيقه وسكوت الضحية، خوف من الفضيحة أو انتهاء الأسرة. إحنا كمجتمع مسؤولين، لما نسكت عن صرخ الطفل كده بنكون مشتركين في الجريمة. لما نقول لست استحملي عشان العيال، إحنا بندي الضوء الأخضر للجاني. ولما بنضحك على كلمة هو ده الراجل، إحنا بنطبع العنف. إيه الحل؟ 1. التوعية، لازم نكسر دايرة الصمت، محتاجين حملات توعية عن حقوق كل فرد في الأسرة. 2. التربية، نربي أولادنا إن الرجولة مش في الضرب والقوة مش في السيطرة. 3. الدعم النفسي، لازم يكون في مراكز دعم وإعادة تأهيل للضحايا وحتى الجناه. وغير مراكز الدعم، لازم أي شخص يشوف أي حد بيتعرض للعنف ما يسكتش ويكون معاه. 4. القانون، تطبيق حازم وسريع للقوانين. 5. الدين، احياء القيم والاخلاق اللي بتحط الرحمه فوق كل شيء. العنف الاسري مش مشكله بين شخصين، دي قنبله بتدمر اجيال، ولو فضلنا ساكتين هنلاقي ان المجتمع بيتحول لبيئه عنيفه. يمكن صوتك او موقفك ينقذ حد محتاج لك. اسال نفسك، لو شفت حد بيتعرض للعنف هل هتسكت ولا هتكون جزء من الحل؟ ولو الفيديو ده فرق معاك شاركه، لان ممكن يكون في شخص اتعرض للعنف ومحتاج معلومه. وفي النهاية يا رب نكون قدرنا نوصل المعلومة بشكل مبسط وتساعد حتى لو بشكل بسيط إن هي تنهي العنف الأسري في مصر.